اللهم صل على سيدنا محمد وآلہ وعطرته بعدد كل معلوم الله أستغفر الله اللهم صل على سيدنا محمد وآلہ وعطرته بعدد كل معلوم الله أستغفر الله اللهم صل على سيدنا محمد وآلہ وعطرته بعدد كل معلوم الله أستغفر الله اللهم صل على سيدنا محمد وآلہ وعطرته بعدد كل معلوم الله أستغفر الله اللهم صل على سيدنا محمد وآلہ وعطرته بعدد كل معلوم الله أستغفر الله اللهم صل على سيدنا محمد وآلہ وعطرته بعدد كل معلوم الله أستغفر الله اللهم صل على سيدنا محمد وآلہ وعطرته بعدد كل معلوم الله أستغفر الله اللهم صل على
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا